واللي لاحظت في هذا اللون ديال فورد، الصباغه ديال الدار، الا لاحظتوا، فهمتي، شوف اللون ملي كتحك الصباغه، شتي كيفاش كتعطي ال fondu ديالها، اللون ديالها كيعطي يعني مزرق، فهمتي؟ لاحظتيه؟ اما الصباغه اللي مصبوغه déjà، يعني صبغوا موراها، شوف ما كتعطيش اللون هذا، ما كيعطيش. لاحظتي؟ هنا كاين الفرق ديال حتى الصباغه، فهمتي؟ النوع ديال الصباغه. لا لاحظتوا دابا هنايا، شوف ها هذه مصبوغه، اما ال fondo، شوف الاولاني، الصباغه الاولانية كيفاش هي، شوف الصباغه كيفاش، الصباغه الاخرانية اللي مصبوغه من موراها ما كتعطيش ديك اللون، ديك l'effet هذاك، فهمتي؟ هذه d'origine وهذه ماشي d'origine. الكود ديالها هو هذا. هذا هو الفرق، كتجبر بعض المرات المشاكل حتى في الصباغه، فهمتي؟